يا خيمة بيتنا وفيايا غطانة، وسوالف شي براسه تسولف ربانه، بايام الزغر ما ننجرع وكحين يطقنا، ولو بكينا يبكي ويانا. كنا صغار نقعد وقت الغروب بباب الدار ننطر جيت ابونا، يرجع مبتسم بس وجه متعوب، ومن يشوفنا يضحكن عيون. عزيز العمر بس والله فلس ما يسوى من دون الله. وعزيز العين بس شو تفيد اذا ما شافت عيونك. تعبت اربعينك رادوا يشوفوك وانت انسان اخوتك ما يشوفونك. لا يا رب.